السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. واليوم ان شاء الله غندير واحد مربى كنحتاجوها في عده، في الفطور، في الحلويات، في جميع الحاجات. هاد المربى راه كتجي زوينة confiture. شديت المشماش، غسلته وخليته نشف، ودابا كنقطعو في النص هكا، كنحيد له هذاك النوى العظام ديالو. كنحتاج المشماش كيكون ماشي خضر، كيكون طايب هكا باش كيساعدنا في ال confiture. دغيا كيوجد، ما كيحتاجش بزاف ديال الطياب، دغيا كيوجد. ماشي كنخليوش مثلا ساعة ولا نص ساعة، ثلث ساعة راه كيكون واجد. مع دابا المشماش ما شاء الله موجود الخير، وكنحتاجوه في عده ديال الانسان كيدير عصير. سبق لي درت عصير به، دابا كندير confiture باقي ان شاء الله. هنا البنات راه عندي 2 كيلو ديال المشماش. كندير واحد 2 زلايف ديال السنيده، جوج، وكتبقى على حسب المذاق، كل كاين اللي كيبغي يبقى حلو، كاين اللي كيكون ما كيبغيش الحلاوة بزاف. انا درت 2، اكتفيت غير بجوج زلايف، يمكن ديروا حتى 3 ماشي مشكل. هنا درتو في هاد الطنجره هادي وخليته حتى يشرب هاد السكر مع هاد المشماش يرتاح. يمكن لكم تخليوه 4 ساعات اولا ديروه بالليل وتخليوه حتى الصباح تشعلوا عليه البوطه. دابا كنبقى نحرك هكا من تحت للفوق باش يدخل هذاك السكر، باش يذوب ليا السكر مع المشماش. انا راه مشعله البوطه لا والو هكا، كنحاول باش ما يتهرسليش هذاك المشماش، باش يطيب ويذوب بوحدو بلا انا ما نديرو بالمعلقه ولا. لاحظتوا انا كنجبد غير السكر من تحت الفوق، كندخل فيه يعني هذاك الميز. باش كنخلي له هذيك المساحة ديال السكر فين تدخل هي والمشماش مع بعضياتهم، كيتخلطوا مزيان. هنا البنات انا نخليه شوية. دابا كنجبد هذاك السكر، كنحاول باش السكر يذوب، يعني ديك الزوقيه ديال المشماش كتذوب السكر. ما كنديرو فيه لا ما لا والو، قطرة الماء ما كايناش. دابا حنا غطيناه وخليناه يرتاح. من بعد غنشد واحد الطنجره كوكوط، عندي هي قديمة الكوكوط، اولا كاسرونه ولا طنجره تكون ثقيلة هكا باش الحاجة مع العافية ما كنديروش فيها الماء. مثلا الحاجة اللي غنديروها كنكونوا ما دايرينش فيها الماء ولا هذا، باش كتجينا ناجحة 100%. هذا هو السر ديال الطياب ديال اي مربى، ماشي عين مشماش، اي مربى. المربى خاصها تكون في شي غطار، في شي طنجره تكون ثقيلة، يعني القاع ديالها يكون ثقيل باش ما تحرقناش. والعافية راه كنبداو واخا كنديروا العافية في الاول، كيبدا يغلي كنقصو بالمهل بحال غنشعلو الشمعة، بحال شي شمعة شاعله. هذا هو اللي كنبغي انا نوصل. ودابا المشماش راه كيغلي، مع شعلت عليه البوطه وراه كيغلي هكا. ما تخافوش من هذيك الكشكوشه، انا كنحيدها هكا وهي راه كطيب ما كتبقاش، ولكن اللي ما كيبغيهاش يمكن يحيدها باش ما تبقاش هذيك البيوضيه، حيت فاش كيطيب كتبقى هذيك البيوضيه ديال المشماش، كل ما حيدتيها مزيان. ها هو بدا كيطيب يعني، وكنحيد هذيك الكشكوشه شوية بشوية حتى كتحيد. وحنا كنشوفوا راه بدا كيعقد هاد المشمش، شوف طلق الماء ديالو وداك السكر راه داب. كيجي ناجح، يعني كيجي ناجح. البنات انا ما درت لا حامض لا والو، اللي بغى يدير قطرات غير قطرات، باش حيت اصلا المشمش كيكون فيه الحموضة. ها هو طاب البنات، انا كنوريكم ها هو طاب، شوف يعني بدا كيولي مربى. دغيا البنات كيوجد، يعني ما كيتعطلش دغيا. هنا بديت غنطحن، درتو في هذا هو راه طاب، يعني ها انتو كتشوفوا. انا غير باش كنحيد واحد الشك كنبدا نطحنو، يعني ها هو طاب، يعني ولا مربى 100% ناجح. شوف انا خليته حتى برد شوية، ها انتو راه هكا كيكون حتى في القراعي، ولكن انا بغيت ندوزها في الطحانه هكا. يمكن لكم دوزوه في الطحانه، يمكن لكم تخليوه هكاك، ما كاينش المشكل. انا اي مربى كنعملها كنطحنها. هاد ال confiture البنات راه كيجي زوين، كنديروا به الحلوة ديال الكوك، كنديروا به الحلويات بزاف اشكال الحلويات. ما العيد قرب، الصيف جاية، حنا في ابواب الصيف. هانتوما البنات راه كيجي واعر وناجح 100% هاد المشمش. جربوه وعلى حسابي وكتبوا لي في ال commentaire، قولوا لي راه جا زوين. هنا البنات القراعي راه انا عقمتهم في المطايب ودرت لهم الخل، هنا كنهز هذه حتى الفوق باش ما كيتهرق ليه. المرة الاولى درتها هكا ما هزيتش المغرفه الفوق باش نخوي في الوسط المربى، راه كتجي ناجحة 100%. هادو البنات عندي هاد القريعات غير ديال كتخوى شي حاجة هكا كنستعملها ديال المايونيز. عقمتهم ودرت لهم الخل، وحتى الغطايات ديالهم القفاله ديالها حتى هما يا كنطبخهم معاهم. ومن كنغسلهم هكا ونحطهم ينشفوا، كنشد هذوك الغلايق وكندير ندهن لهم شوية ديال الخل وكنمسحهم بالكلينيكس. ها هما الغلايق كنمسحهم بالكلينيك، كندهن لهم الخل وكنمسحهم بالكلينيكس باش تبقاو معقمين. هذا هو السر النجاح ديال هاد المربى ديال ال confiture. جميع المربات ديال ال confiture يعني كنمسحهم مزيان وما كتبقاش فيهم ريحه الخل لا والو. دابا كنكفيهم هكا باش تتسد وكتعقم وكيبقاو مزيانين. وهذا هو الطبق ديالي، راه كيجي هذا هو ال confiture ديالي راه كيجي واعر. هنا هاد النص هذا راه كن نص القرعة هكا نحتاجو دابا كنبدا نعدل بيه. اللي بغا كيديرو في الفطور هكا مع الحرشه ولا مع.